Puis je n'insisterai jamais sur la pratique du sport pour entraîner une détente profonde du corps, une relaxation qui permet justement de pallier, de faire face à Regardez les gens en train de se droguer. Merci Célia Lamou de tous ces conseils, de toutes ces informations. Il est 10h26 minutes. On passe à toute autre chose. Et on retrouve évidemment la semaine prochaine pour une nouvelle rubrique santé direction la destination de la semaine. Un jour, un reportage. Celui du كاميكاز، الاولاد اللي قاعده تدوخ من العقار، الاولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، الاولاد اللي قاعده تدوخ من العقار، الاولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. الاولاد حارب دركا كيف حبها ديره، وتخلطت فد البلاد وراها الشر وراها الخير. اللي يشوف يقول راح العمر وليامات باطله، والاولاد غير في السكره وديما مبزقه وديما زاطله. ما غنياش شحال من واحد غنات وراح بالنية، وقرمت احلى الدنيا غير بالعط بين يديا، والفكر داير بيا والناس تحكي عليا، ونشيخ بالعربيه وديما نهز تحت الفيه. رقان حنا مبيس شحال الحباس راهي معمرة، ودارها صاحب راس خلى الولاد ديما مدمرة، وروح ما لا صرف وزيد ما لا تعرف، باه يقولوا فحد دركا سيبون صاير طرف، وفيق على بكرة عطيها بسكرة وفكرة مكره، وما كان له تقرا وعلاها صحيبي تقرا. عن بالك تطربط والدينار زاد هبط، واللي قدك داروا العطلة وانت راقد على الخط ما لباها الصح. نصبة على صباحتك حال غير على الفكر، وكمل كيما كتعيش بالقصبة. وروح لولاد النصبة جيب ورقة مصة فيها طرطع خمسة، واليوم نعبي طاسة كاز. لولادي قاعدة تدوخ بالعقار، لولادي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولادي قاعدة تدوخ بالعقار، لولادي تعبي الراس بالابروك والارطان. هيه وهب يحكم الهضرة باه يداها بالكلمة، يلوح كلمة باه الناس تحل ودناها، وتوله مالا مليح قبل ما تروح انت يا تشيخ، وقبل ما تروح انت يا تدوخ، وقبل ما تروح انت يا تفوح، وتقول قدام الناس راني bien راني لاباس، محلى العيشة في الحباس معاها القرعة وزيد الكاس. ما لا تبع معايا كي ترى فوق الراية، لا تكمل انت كيفك ما تعود تشوف وجهك في المراية. بزينك الخدة في الارض ما تتمدى، لا حب ما تتوخد ما لا روح مشي قد قده، برديفك كي السلطان فورني ديما انت في الريمة، وتسكم يا الارطان وزيد ديازي ونيفو طرين، ولا مازال هذاك لما نكملها انت طرف بنينة، في النهار ديما في الدار والخدمة تاعك انت في الليل. تكاسي وتباسي يا صحيبي راني نوصي، لا كانت تكمل هاك في الحباس راح تقاسي. كاز، لولاد اللي قاعدة تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعدة تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. شحال من واحد من الخدمة دركا تسحتو، وصوردو غير بالشيرة ومن السكرة راحت صحتو، ولحمو بالوشام ووجهو بالماس تبدع، ونحير فهاد البلاد كيفاه البرا البرا تتباع. وكمل كيما دار دوك تتقدلك، وكيما اللي كانوا معاك وكيما داروا الولاد اللي قدك. واليوم يشري طرف ومن اليوم يعود يدرح بالكيمياء، يعود يصرف من مغنية يعود يسلع. يازي زيد البروكة غير يدزو، والحكومة فيها تعس وباتت فيها كي يتهزو. لا بوليس تجيك حتى للدار باللي كلاش يدوروا بيك وتترفع في اللي صانع، ونهار اللي يجيو بين يديك المناطق، وفرات باتت فيك وبربات راح تموت في المبيس. طحتي في البيس تاع ابليس، وش داك تضرب بالريسك والحرام وش داك تقيس. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. ويروحوا يقولوا les jeunes تاع دركا فزدوا، وشكون يجيب الشيره باه les jeunes يروحوا يبزقوا، وشكون يترشوا في الحدود صباح وعشيه، وشكون اللي يدي الباي باه السلعه تجي من مغنيه. 1.5 مليون شهيد ماتوا حرار باه نبنيو البلاد مش باه نبنيو les barres. وقريت في القران عرش بليس فوق الماء، ونقول لك انا وين فوق les rochers تاع الشمس الحمراء. عادي كان حير عادي كان نكذب في الناس اللي نسات الموت، في الناس اللي راح تتعذب، ونهار اللي تتبرم كيما الشيها في الكفنه، وتشيخ فوق النعش وتحت الارض تتدفن. حتبقى اصحابي وحدك في الظلمه، محصور بين السيما وزيد التراب تاع الارض، حتشوفه وتحيره ما تلقى شي ما ديره، وفرات باتت فيك جاك منكر ونكير. كاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تبيع في الريحه، لولاد اللي تدير في العقل باه العباد تروح تشيخ. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تبيع في الريحه، لولاد اللي تدير في العقل باه العباد تروح تشيخ. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي الراس بالابروك والارطان. كاميكاز، لولاد اللي قاعده تدوخ بالعقار، لولاد اللي تعبي. في الراس ولا بروف ولا رطا.